علي. رح يرجع المخيم يامن. ايدنا بيد بعض باذن الله لتحرير المخيم. يعني محل ما انا وياك هلا يبعد داعش عنا 12 متر.